مرحبا بكم في الحانوت تاعنا تاع باب الزوار. اتفضل خويا. شوف، اليوم عفسه ماهيش جديدة ولكن كاين بزاف اللي ما يعرفوهاش، spécial frites. حنا في سيدي مولاي عندنا ثلاث انواع تاع spécial frites. عندنا frites classique بنه ما شاء الله، عندنا هذا بالفرماج، هذا فيه goût تاع الفرماج و les épices mélange، وعندنا المعروف بزاف frites fumées spicy، هذا حار و même temps fumé. بزاف الناس يغلطوا في الاستعمال، كان يعيطوا لي: خويا كيفاش ندير؟ est-ce que après كي نطيب الفريت ولا قبل ما نطيب؟ هذا بين ثلاثة يستعملوا بعد ما طيب الفريت. اش كي طيب الفريت ما ديرش الملح parce que هادو راهم فيهم الملح، هادي trois. ما ديرش الملح كي طيب les frites، hop ارمي من الفوق، غير طيب حطها شوية باش تنحي لها الزيت تاعها، ارمي من الفوق. هذا ال système تاعها disponible هذا كاع في les magasins تاعنا. مرحبا بكم.